السلام عليكم، اهلا ومرحبا بكم في قناه سوبر ليدي. النهارده ان شاء الله كده هوريكم انا بعمل ايه الخطه بتاعت اخر الشهر. طبعا احنا بنبقى جايبين حاجات كده كل اول شهر، لحوم وفراخ وكده، فبنفضل نستعمل فيها طول الشهر، وباجي كده على اخر الشهر طبعا بيكون الحاجه اللي عندي في الفريزر خلاص شطبت. فبعمل ايه؟ طبعا ممكن بيبقى عندي كيس كده بيبقى مليان الاجنحه والرقب بتاع الفراخ والحاجات دي، فانا باخد الحاجات دي برضو وبعملهم طبخه بتبقى جميله جدا. ده اللي قدامي كده عباره عن بصلايه بمعلقه سمنه كده وشويه فلفل، انا بشوحهم مع بعض، وبعد كده هنزل عليهم بالاجنحه والاجزاء بتاعه الفراخ دي اللي كانت عندي في الفريزر. وطبعا الاجزاء دي انا ببقى غسلاها غسله كويسه جدا بخل وملح. هخليها بقى دلوقتي تتشوح كده تشويحه كويسه قوي مع بعضها، وبعد كده هنشوف هنعمل ايه. الفراخ بتاعتي خلاص اتشوحت تشويحه حلوه قوي مع السمنه والبصل. هنزل عليهم بقى ده كده عباره عن كيلو من الكوسه، وهقلبهم تقليبه كده بسيطه مع بعض. ودلوقتي كده حطيت عليها كيس من الطماطم كنت عاملاه وحطاه في الفريزر، واحط كمان شويه صغيرين قوي من الميه، وهغطي بقى عليهم احط يعني الغطا بتاع الصينيه دي، واخليهم بقى يستووا مع بعض كويس جدا. وطبعا مش ضروري خالص ان انت تعملي اجزاء الفراخ بكوسه، ممكن تعمليها ببطاطس. انا مره بعملها كده ومره بعملها كده، بصراحه بيبقى طعمها جميل جدا بالكوسه وبالبطاطس. ودي كده الصينيه بتاعت الكوسه بتاعتي بالاجنحه بتاعت الفراخ خلاص كده استوت. طبعا انا قبل ما تستوي بشويه يعني حطيت لها شويه من الملح وشويه من الفلفل، وكمان رشه سكر صغيره وشويه كده من توابل اللحمه. دلوقتي بقى هطفي عليها النار على طول، وهحطها تحت الشوايه كده لمده دقيقتين علشان وشها يحمر. وده كده الحله بتاعت الرز بتاعتي، عملت جنبهم برده كده شويه رز بشعريه حلوين جدا. كده الغدا بتاعي بعد ما جاهز زي ما انتم شايفين كده، ما شاء الله شكل الاكل يفتح النفس قوي. دي كده صينيه الكوسه بالفراخ اللي انا عملتها، خدت لون حلو قوي تحت الشوايه. وده كده الرز بالشعريه، وطبعا طبق السلطه بتاعنا الاساسي على الغدا. زي ما انتم شايفين كده الاكل حلو قوي، وفي نفس الوقت مش مكلف خالص. ما خدش مني برضو وقت، يعني تقريبا في التجهيز بتاعه كله ما خدتش كده مثلا ساعه الا ربع، وكان كله جاهز كده وتمام. بصراحه هي دي بقى الاكله اللي انا بعملها في اخر الشهر. ما تقوليش ان انا ما عنديش حاجه ومش هطبخ وكده، لا دوري في الفريزر شوفي اي حاجه عندك، حتى لو بسيطه، حتى لو اجنحه فراخ زي اللي عندي اللي انا عملتها النهارده، وبرده هتعمليها على شويه كوسه على شويه بطاطس، اي حاجه عندك، شويه بسله، اي حاجه مثلا حبه خضار في التلاجة هتطبخيها وتعمليها لاولادك وتعمليها لزوجك، بدل ما تقولي لا ما عنديش ومش هطبخ وكده. الاكل جميل جدا، وفي نفس الوقت يفتح النفس زي ما انتم شايفين كده، ومش مكلف خالص. بس كده يا حبايبي، اسيبكم بقى واروح اتغدى. بالهنا والشفا عليكم كلكم. اشوفكم بقى ان شاء الله يا حبايبي في فيديو جديد.